قد صار لك single mom؟ فعليا 12 سنة، 12 سنة. ورسميا من 3 أشهر. رسميا؟ مبروك. طلع ليش مخبية الخبر لك 3 أشهر؟ انه منه هالخبر يعني يا لطيف. انا بالنسبة لإلي اول شيء انا كثير بحترم اولادي، بحترم. نعم. احاسيسهم، بالنهاية بيهم.